أمانة وهبتها يد القدرة الوجود، فأبت السماوات والأرض والجبال حملها، لم تسبق بقرابة في رحم، ولا بسابقة في دين، هو صاحب السر العظيم والموئل الكريم، هو سيف الله المسلول، فكان ومحمد من شجرة واحدة أذهب الله عنها الرجس، يقاتل على التأويل ولا تأخذه في الله لومة لائم، قد وتر في صلاته والمذكور في سالف الأزمان، أمين الله على كتابه، والقيم لدينه، والحافظ لآياته، هو المجاهد في سبيل الله، رفعت الأقلام وجفت الصحف، اللهم من كنت مولاه فهذا علي مولاه. شفنا الفيديو الأول، المعلق الصوتي ده بيعلق على هنقول فيلم وثائقي أو هنقول فيديو أيا مكان، بيعلق بطريقة إلقاء القصة، طبعا مش بيعلق بشكل عالي جدا في صوته، لا صوته هادي جدا، الهدوء في الصوت بينفع خالص في التعليق على القصص أو توصيل الأفكار بالطريقة اللي انتوا شفتوها دي. فلما تيجي تعلق تعليق صوتي على قصة أو على فيلم وثائقي تاريخي معين، فتحاول إن أنت تخفض من درجة صوتك أو تحاول تخلي فيه إحساس في نبرة صوتك زي اللي احنا شايفينه في الفيديو ده. الحاجة التانية من ضمن الحاجات المهمة اللي نلاحظها في نفس الفيديو، هو لو هتعلق على شيء مرئي يكون فيه اتساق مع مدى الكلام والصورة اللي ظاهرة قدامك، يعني صوتك يهدى مع المواقف اللي فيها هدوء أو الصور اللي فيها هدوء، وصوتك يعلى ونبرة صوتك ترتفع شوية مع الصور اللي بتؤدي إلى الحروب أو فيها حروب وحاجات زي كده. دي من ضمن الحاجات، عشان خاطر نبرة صوتك تبقى مؤثرة لازم تتفاعل بشكل قوي جدا مع الصورة اللي بتظهر أو الشكل اللي بيظهر. دي حاجة مهمة جدا لازم ناخد بالنا منها كويس. ولو نلاحظ برضو الحاجة الثالثة، ودي من ضمن الحاجات المهمة واللي قلنا عليها قبل كده، الطريقة أو اللهجة في نطق الكلمات. طبعا زي ما احنا شفناه اللغة العربية بتاعته فصيحة جدا، لازم مخارج الحروف تبقى طالعة كل حرف من مخرجه الصحيح علشان الكلام يبقى مضبوط ويبقى بتتكلم بشكل صحيح. لازم اللغة العربية الفصحى مهمة جدا جدا في التعليق الصوتي. في ناس هتقولي طيب هل لازم عشان أعلق تعليق صوتي أتكلم باللغة العربية، ما ينفعش أتكلم باللغة العامية؟ طبعا ينفع جدا تتكلم باللغة العامية، ولكن احنا بنتكلم عن أشهر التعليقات الصوتية العربية الموجودة
أحمد اتخرج من الجامعة وبدأ ياخد كورسات أونلاين وأوفلاين وجمع شهادات، ومع أول انترفيو اتركنت شهاداته على جنب وبدأ يتسأل، معرفش يجاوب فطبعا اترفض. قعد يفكر إنه يعمل مشروعه الخاص، بس برضه معرفش ينفذه ولا يديره ازاي. احنا عندنا الحل مع ورش.com. كل اللي عليك انك تسجل معانا مجانا وتختار مجالك وتخصصك اللي بتحبه ما بين المجالات بتاعتنا، واللي هي تجاري، طبي، هندسي، بيئي، تكنولوجي، فني، تعليمي، وكمان تنمية بشرية. وتتفرج على الورشة، بس خلي بالك لازم تبقى مركز علشان هيطلع لك أسئلة لازم تجاوبها، ولو جاوبتها صح من أول مرة بتجمع نقط تقدر تحولها لفلوس في أي وقت. وفي آخر الورشة بتطبق اللي انت اتعلمته ده عملي وبتنفذه بإيدك، وده كله بيتسجلك في الCV بتاعك في ورش.com. واحنا كمان بنجيب لك فرص عمل، أو لو انت عاوز تعمل مشروعك الخاص بنساعدك فيه. سجل دلوقتي مجانا في ورش.com. شغف يبني بكرة. بالنسبة للفيديو التاني اللي احنا سمعناه دلوقتي، وهو المعلق الصوتي اللي بيتكلم باللهجة العامية. طبعا اللهجة العامية أنا مش بحبذها إطلاقا، لأن اللهجة العامية بتخليك مقتصر على حاجات معينة أو صغيرة بس، لكن اللهجة الفصحى بتديك مجالات أوسع وبتوفر ليك فرص أكبر في فكرة التعليق الصوتي. بس عشان نستفاد برضو من اللهجة العامية زي ما احنا شفنا في الفيديو ده، أول حاجة ركزوا عليها زي ما أنا قلت لكم، إن انتوا يكون التعليق الصوتي متوافق مع الصورة اللي بتظهر على الشاشة. يعني الحاجة اللي أنا بتكلم فيها بالأخص لو هعلق تعليق صوتي على فيديو أو على أي حاجة زي فيلم وثائقي، بحاول إن أنا أخلي كلامي متناسق مع الشاشة أو الصورة اللي ظاهرة عشان يبقى في تفاعل أكبر، وعلشان المشاهد يبقى عارف أنت بتتكلم على إيه ومتفاعل معاك. دي أول حاجة. تاني حاجة، مفيش أي مشكلة تكون في النفس أو في الصوت وأنت بتتكلم. لازم صوتك يبقى نبرة صوتك واضحة، تبقى نبرة صوتك متزنة، يبقى صوتك مفيهوش أي مشكلة، يبقى نفسك مظبوط، ما يبقاش نفسك متقطع. ودي حاجة مهمة جدا زي ما انتوا شفتوها أثناء التعليق الصوتي. لازم نبرة الصوت تبقى كويسة وتبقى واضحة وتبقى سلسة للمستمع اللي بيسمع لك. مخارج الحروف طبعا طالعة مظبوطة، سواء كانت اللهجة عامية أو اللهجة فصحى، يبقى الكلام راكب على بعضه، ما يبقاش مثلا بقول حرف بالمخرج غير صحيح فبالتالي يطلع الحرف مكتوم شوية، أو نبرة الصوت تتهز بسبب غلط الحروف. الطريقة أو اللهجة أو الفكرة في الكلام بطريقة صحيحة، ده بيخلي المعلق الصوتي عنده كاريزما عالية جدا في إن هو يتفاعل مع الجمهور بشكل كويس خالص، وده اللي احنا عايزينه. تعالوا بقى نشوف الفيديو الثالث، ويستحسن برضو هنخليه باللغة العربية الفصحى وهنعلق عليه ونرجع لكم. حيث الراكب يعيش ثلاثية السحر والسراب والسكون، فلات ذهبية غارقة في التيه، وعلائم الموت من حياة تجسد قطعة من العذاب، حاضرة على كل كثيب، غموض يشقه صفير كأنه لهاث مخلوق يقف على حافة الأفق. وصفت على رغم ذلك بسحر الشرق، فكانت قبلة طالب الحكمة والصفاء من النساك والشعراء وناشد الحقيقة، إنها الصحراء. أنا خالد النجار، كونوا معي في الدورة التدريبية، دورة عندما ترى الصوت في تونس. عندما
عندما ترى الصوت. طبعا زي ما احنا شفنا الفيديو ده للمعلق الصوتي، هو اسمه خالد النجار من تونس، بلدنا الشقيقة. عايزين نتكلم بقى عن الفيديو ده وايه الحاجات اللي احنا استفدناها منه. طبعا اول حاجة في ناس هتقول ان هو معاه ادوات حديثة جدا، الادوات دي مش عندي انا يا جماعة. عشان معلق صوتي جديد مش لازم يكون عندي كل الادوات الحديثة دي، بس انا احاول الاول ان انا اشتغل على نبرة صوتي، احاول ان انا اشتغل على النفس، احاول ان انا اشتغل على المهارات اللغوية والصوتية، احاول ان احسن مخارج الحروف عندي بشكل كويس، احاول ان اعمل الحاجات دي كلها. وفي الاخر خالص هنتكلم عن الادوات وازاي تتوفر والكلام ده كله. الادوات وتوفيرها والحاجات دي كلها بتتوفر بسهولة، بس لما يكون عندك المهارة ويكون عندك الابداع ويكون عندك ان انت قادر تقدم جديد في المجال ده. طبعا زي ما احنا شفنا مع اللهجة التونسية او اللهجة الفصحى عموما، لان هو عادة بيتكلم بلهجة فصحى بغض النظر عن ان كان تونسي او لا، بنلاقي ان قوة مخارج الحروف عنده عالية جدا وبتتناسب او بتتوافق بشكل فعال مع الكلام اللي بيقوله. احنا قلنا ان لازم يبقى الكلام مع يعني طريقة الكلام مع طريقة الإلقاء أو إن كان عرض صورة لازم تبقى متوافقة. ما ينفعش إني أتكلم في موضوع حيوي أو موضوع فيه نوع من الشدة بشكل أو بصوت واطي، ما ينفعش هكذا إني أتكلم في موضوع يتطلب صوت منخفض وأروح أعلي صوتي فيه. لا، لازم يبقى فيه توافق ما بين الحاجة اللي أنا بتكلم فيها وصوتي، أو ما بين الصورة اللي معروضة والصوت اللي أنا بتكلمه. تمام؟ دي حاجة مهمة جدا يا ريت ناخد بالنا منها. طبعا في ورش تدريبية كتير جدا أيا ما كانت، سواء على النت أو ورش في أرض الواقع. مش مهم كتر الورشات التدريبية عشان تتعلم، المهم إن أنت تبدأ تاخد خطوة صح وتسجل أهم الملاحظات اللي احنا بنتكلم فيها، وتحاول تشوف القصور اللي عندك فين وتعالجها. يعني إن كانت القصور عندك في النفس، تحاول إن أنت تعمل تمارين النفس زي اللي احنا قلناها، وتحاول إنك تشوف تمارين نفس كتير جدا تظبط نفسك. إن كانت المشكلة في مخارج الحروف، تحاول إن أنت يعني تتدرب على نطق الحروف بشكل كويس وتتكلم وتشوف كل حرف مخرجه الصحيح منين. إن كانت المشكلة اللي موجودة عندك في طريقة ربط الحروف مع بعض، لو في حرفين صعب يتربطوا مع بعض زي اللي احنا قلناهم، إذا كان التاء أو الطاء أو إذا كان الضاد أو الطاء، أيا كانت، يعني تشوف الحروف الصعبة عندك وتحاول إن أنت تجمعها وتضمها على بعض، وتحاول إن أنت تدرب نفسك على كده كتير. ده سواء من ناحية الحروف أو الكلمات الصعبة. هتلاقي برضو في ناس عندها مشكلة في تشكيل الحروف، ما بتعرفش تشكل الحرف، ما بتعرفش لو تقف على الحرف تقف ازاي، أو لما بتوصل الكلمات توصلها بشكل ازاي. طبعا الحاجات دي يعلم هو على المشكلة اللي موجودة ويحاول يعالجها بالطرق المختلفة. لو في أي مشكلة بالنسبة لضبط الحروف، هتحاول إن أنت تشوف طرق تشكيل الحروف، هتحاول إن أنت تشوف الكلمات ضبطها كويس، تحاول تعمل مراجعة على الجمل قبل ما تقولها، وتتمرن نفسك وتسجل لنفسك كتير وتسمع التسجيل وتعرضه على غيرك، بحيث لو في أي مشكلة، إن كانت مشكلة صوتية، إن كانت مشكلة في النفس، إن كانت مشكلة في اللغة، إن كانت مشكلة في الإلقاء، ويحاول يقولك الملاحظات بتاعته. أكتر من حد يحاول يعدلك عليهم، وبالأخص لو كان معلق صوتي أو شغال في المجال ده، فهتلاقي نفسك بتتحسن مرة بعد التانية. زي ما قلنا الورشة التدريبية بتوفر لك أساسيات تمشي عليها، مش هتعلمك أو مش هتديك مثلا كوباية فيها التعليق الصوتي تروح تشربها مرة واحدة وتبقى معلق صوتي. الحكاية ما بتمشيش كده خالص، بس هي بتوفر لك الأساسيات والأسس اللي انت بتمشي عليها، وفي الآخر تتبعها وتبقى معلق صوتي ناجح. طيب تعالوا بقى نشوف فيديو تاني عن التعليق الصوتي، ونحاول برضو
للدكتور أدهم شرقاوي بعنوان عذرا بابا نويل. السيد سانتا كلوز، تحية وبعد. كنت صغيرا عندما سمعت بك أول مرة. أخبروني أنك تدخل البيوت من مداخنها حاملا كيس ألعاب، فتمنيت من كل قلبي أن ألتقيك، وبالفعل انتظرتك تلك الليلة أن تهبط علي، رغم أن بيتنا ليس فيه شمينية ولا مدخنة، حتى أني لم أنتبه أن سطح البيت لا يتسع لتركن عليه عربتك وأيائلك. المهم أنك لم تأتي، فاعتقدت أن ما منعك هذه الأسباب اللوجستية التي لا تتوفر لدينا، فأخبرت المعلمة التي حدثتنا عنك كيف قضيت ليلتي محدقا إلى السقف، فقالت لي: سانتا لا يهبط إلا من المداخن. ولأني كنت طويل لسان منذ نعومة أظافري، قلت لها: البيوت التي فيها مداخن لا يحتاج أطفالها مزيدا من الألعاب. فنظرت إلي بدهشة ثم قالت: اكتب لسانتا رسالة وضعها في جوربك وأخبره عن هذه الملاحظة. فقررت أن أكتب إليك فعلا، ولكني لم أجد جوربا ليس فيه ثقب لدي، فعدلت عن الكتابة إليك. في ليلة الجوارب المثقوبة تلك طلبت من أمي أن تشتري لي هدية. هي أيضا قديسة، ولكنها قديسة حقيقية وليست مثلك، تصلي كثيرا وتقرأ القرآن وتدخل البيوت من أبوابها. فقالت لي: سأشتري لك لعبة بعد أسبوع. فسألتها: ولم بعد أسبوع؟ فقالت: لأننا لا نتشبه بالآخرين. سألتها: من هم الآخرون؟ الذين في بيوتهم مداخن؟ فقالت: لا، الآخرون هم الذين يؤمنون أن سانتا موجود وينزل من المداخن. فسألتها: وماذا عن العرب والأيائل؟ فابتسمت وحدثتني عن جبريل يأتي إلى مكة ويأخذ محمدا صلى الله عليه وسلم على البراق إلى بيت المقدس، وحدثتني عن المعراج وعن آدم عليه السلام في السماء الأولى، وعن إبراهيم عليه السلام في السماء السابعة، وعن موسى عليه السلام يساهم لتكون الصلوات 5 بدل 50 لأننا لا نطيق، ومن يومها آمنت بالبراق وكفرت بأيائلك. كبرنا بما يكفي يا سانتا، وتوقفنا عن النظر إلى السقف، لأن الشيء الجميل الوحيد الذي سينزل من أعلى هو عيسى عليه السلام. لن ينزل من المدخنة وإنما من السماء، ولن ينزل في بيوتنا وإنما عند المنارة البيضاء في دمشق، وأنه لن يحمل يومها كيس ألعاب وإنما رمحا ليقتل به الدجال، فوقتها لن يكون هناك وقت للعب. كبرنا بما يكفي لنعرف أن الروم هم الروم ولو صار عندهم اتحاد أوروبي، وأن الفرس هم الفرس ولو كفوا عن عبادة النار. كبرنا بما يكفي لنعرف أنكم كذابون، لأن طفل بيت لحم لا يرضيه أن يقتل أطفال غزة. لا تأتي إلينا يا بابا نويل، فمعبر رفح مغلق وبيوتنا ليس فيها مداخن، ودارية لم يبق فيها بيوت أصلا، والأطفال في خيم اللجوء على الحدود السورية التركية لا يحتاجون ألعابا وإنما بطانيات كي لا يقتلهم البرد، فقد مات عمر. وفر عليك عناء رحلتك ولا تتعب أيائلك، فلن ننتظرك. سنتحدث كثيرا لأولادنا عن جبريل والبراق وعن عيسى ابن مريم حاملا رمحه، لأن القديسين الحقيقيين لا يوزعون الألعاب على الأطفال، وإنما يحاربون الدجالين ليعيش الأطفال بسلام. زي ما شفنا تقرير آلاء حمادة عن مقال كتبه الكاتب أدهم شرقاوي. دلوقتي عايزين نلفت انتباهكم لأكتر من حاجة. في ناس هتقول ده مقال، هل إن أنا لو قريت مقال كده أبقى معلق تعليق صوتي؟ يا جماعة التعليق الصوتي بيشمل حاجات كتير، مش المقال
1. إعلان. في يوم من الأيام مش هينفع تشيليني، ولا هخاف أنام لوحدي، وهبقى عايزك تنزليني بعيد عن المدرسة. بس يا ماما ما تزعليش، كل حاجة في الدنيا بتتغير، الحب بيتغير، الحب بيكبر. نيدو، حبك، مستقبلهم، نسلي، غذاء أفضل لحياة أفضل. 2. نشرة أخبار. 1 بتوقيت جرينتش، 3 عصرا بتوقيت القاهرة. نشرة إخبارية موجزة. أهلا بكم. اتهم رئيس الوفد الحكومي في استانا بشار الجعفري المعارضة المسلحة للسعي إلى إفشال المحادثات التي انطلقت اليوم في استانا. وفي مؤتمر صحفي عقب الجلسة الافتتاحية للمؤتمر قال الجعفري أن الوفد المعارض دافع عن الجماعات الإرهابية. 3. فيلم وثائقي. لم تلمس أي صورة من صوره إحساس العالم بأكمله كالصورة الخالدة للفتاة الإفغانية اللاجئة الملفتة ذات العيون الثاقبة، عيون تعكس معاناة جميع اللاجئين في مختلف أقطاب العالم. لا أستطيع نسيان عينيها، بحثت عنها سابقا، ولكن منذ أحداث 11 سبتمبر لم أتوقف عن البحث عن مكانها ومعرفة ما حصل لها. 4. تقرير. عاد مشهد الازدحام المروري وتكدس السيارات ليلفت الانتباه والإنذار لتلك المشكلة التي تمثل واحدة من أكبر الأزمات التي يعاني منها الشارع المصري. وعلى الرغم من المحاولات التي ظهرت خلال الفترة الماضية لوضع حد لهذا الأمر، إلا أنها باءت جميعها بالفشل. 5. دوبلاج شخصية رابنزل. فلتنزلوه، اسمعوا، أنا لا أعرف الطريق وأحتاجه لأرى مصابيح السماء، لأنني ظللت أحلم دوما برؤيتها. أين الإنسانية؟ أليس لأحدكم أي أحلام؟ كده نقدر نقول إن احنا اتكلمنا في أكتر من حاجة النهاردة. تلخيصها إن التعليق الصوتي بيشمل حاجات كتير، مش حاجة واحدة بس. أهم حاجة في المعلق الصوتي إن هو يشوف مدى جودته من الألفاظ اللغوية، اللغة العربية الفصحى، مخارج الحروف، وكمان يشوف النفس بتاعه جودته ازاي، ويحاول يحسن نفسه، يحاول يشوف القصور اللي عنده أو مواطن الضعف اللي عنده ويحاول يظبطها. طبعا من ضمن برضو الحاجات اللي اتكلمنا عليها مهمة جدا في الفيديو ان انتوا يا جماعة تحاولوا ان انتوا تسمعوا كتير. يعني ايه احاول ان اسمع كتير؟ يعني تسمعوا لمعلقين صوتيين كتير، تسمعوا اعلانات كتير، تسمعوا شخصيات مثلا زي الدوبلاج اللي بيحصل. المعلقين الصوتيين اغلبهم بيشتغلوا في عملية الدوبلاج، بيدخلوا يمثلوا على اساس انهم شخصيات معينة سواء كرتون او غيره. تسمعوا الحاجات دي كتير بحيث ان هي هتفريك وتديك معرفة كبيرة جدا بمجال التعليق الصوتي. في ناس بتحب نظام الإعلانات أو تحب إن هي تشتغل في راديو أو حاجة زي كده، برضو تحاول تسمع إعلانات كتير وتشوف عشان تحسن مهارتك اللغوية والصوتية، وعلشان تحسن مدى أدائك. كل ده هيحصل بشكل إزاي؟ طبعا الحاجات دي ما بتجيش مرة واحدة، بتيجي بالتمرين والتدريب المستمر. ودي هتبقى الحلقة اللي قبل الأخيرة عن التعليق الصوتي، واللي عنده أي فكرة حابب إن هو يضيفها أو عنده أي قصور في أي مشكلة يحاول إن هو يتواصل معانا، وإحنا هنحاول في الحلقة الأخيرة نجمع لكم أكبر قدر من المعلومات وأكبر قدر من الاستفادة في المجال ده، بحيث إن هي تبقى حلقة دسمة جدا زي الحلقة دي بالظبط، وتكون أكتر إن شاء الله. بس حاولوا أهم حاجة إن انتوا تشتغلوا على نفسكم، تشوفوا مواطن الضعف عندكم فين، تحاولوا تظبطوها. حاولوا كمان إن انتوا تقيموا نفسكم قصاد غيركم، يعني تخلوا غيركم هو اللي يقيمك ويقيم أدائك بعد ما انت تقيم نفسك. تحاول إن انت تقول له أنا شايف نفسي كذا، فهل انت شايف إن أنا كده ولا لأ؟ تحاول إن هو يشوف مدى رضاك عن نفسك مظبوط ولا محتاج ان
إحساس قوي جدا يقدر يتفاعل بيه مع الجمهور.